النهارده احنا هنتكلم عن موبايل مختلف. هنتكلم عن النوكيا 6300 4G. هو موبايل بيقضي لك كل اللي انت عايزه، بس مش هيقضي لك حاجة زيادة ولا بيقضي لك حاجة أقل. هو الموبايل في النص. أحسن حاجة في الموبايل ده الريلايبيليتي بتاعته. أنا بشحن الموبايل ده بيقعد معايا باليومين، عشان البطارية هنا 1500 ملي أمبير. الشحن بطيء جدا، ولكن البطارية بتقعد وقت كبير، فاحنا نقدر نسامح وقت الشحن. كمان هنتكلم عن الكاميرات، عشان الموبايل ده اساسا مفهوش كاميرات وانا كاميرا نيرد بصراحة. الموبايل ده مفهوش كاميرا سيلفي، وفي كاميرا 0.3 ميجا بيكسلز اللي هو ما كملش VGA اساسا. الصور اللي بتطلع منه خربانة وبيجي بشاشة يعني صغيرة جدا 2.4 انشز في 240 في 300، اللي هو ريزولوشن اساسا ما كملش الفي جي اي. اللي هو الكاميرا بتصور في جي اي والموبايل بيعرض في جي اي، اللي هو متوافقين جدا. الموبايل كمان بيجي بفريم معمول من بلاستيك. كل الموبايل عامة معمول من بلاستيك. والسبيكرز كويسة، صوتها عالي. وبيجي بمايكرو يو اس بي. مايكرو يو اس بي في 2021 مش مقبولة تماما، حتى في 2022 مش مقبولة تماما. في موبايلات بتيجي بيو اس بي سي وهي اصلا ما كملتش 1500. وكمان بيجي بهيدفون جاك. هيدفون جاك برضه في 2021 حاجة كويسة جدا. يعني هو في حاجة كويسة وفي حاجة وحشة. وبيجي يعني انت تستغربها جدا بزرار باور. زرار باور في موبايل زراير، سبحانه. الاوبريتنج سيستم اللي هو بيران عليه هو كاي او اس. كاي او اس هو HTML5 بيزد سوفت وير. يعني معناها ايه؟ ان السوفت وير ده بيزد على الويب، فالموبايل ده بيران كل الابلكيشنز اللي هي شغاله على السيرفر، مش شغاله على الهاردوير. فعشان خاطر كده الموبايل بيبقى اوبتمايزد جدا، والاكسبيرينس بتبقى ما فيهاش لاج خالص. كموبايل كديورابيلتي، الموبايل بيستحمل مني وقعات ما يستحملهاش موبايل عادي. بيستحمل مني وقعات. يعني مرة واحد صاحبي متنرفز راح رزعه على الأرض، ستيفن سامر حبيبي، رزعه على الأرض عشان خاطر ده انت هدلت التيشيرت بتاع المدرسة بالدهان اليوتيوب. ف يعني هو استحمل الوقع على الرخام، رزعه كده على الرخام، فعادي الموبايل استحمل وقع على الرخام. الموبايل كمان بيجي بنص جيجا بايت رام و4 جيجا بايت ستورج. 4 جيجا بايت ستورج قليلين شوية، وتقدر تعمل اكسباند للستورج تخليها 32 جيجا، ده كأنها ماكس. فالموبايل عامة يعني موبايل محترم جدا، وبيقدم قيمة مقابل سعر. الموبايل سعره $69، وفي مصر انا اشتريته ب850 جنيه من على نون.com. بصراحة نون.com حاجتهم حلوة. الموبايل برضو ليه عيوب لازم نقولها. الشاشة زي الزفت. يعني ده لو شاشة عربية معفنة من الثمانينات الشاشة بتاعتها تبقى أحسن من دي مليون مرة. وكمان الماسكة بتاعت الموبايل تحس إن هي ماسكة معفنة جدا، بلاستيك، كله بلاستيك. وأنا أقدر أقول لك في الشهرين اللي أنا استعملته وهو موبايل بيقضي لك الحاجات اللي الخلاصة. أنت لو عايز تشتري موبايل زراير يقدم لك إمكانيات عالية أوي مقابل سعر قليل، يبقى ده الموبايل. والفاوندرز بتوع كاي او اس كان هدفهم كده، ان هم يعملوا موبايلات ريتشبل لكل حد تدخل على الانترنت وبسعر قليل. الموبايل ده منتشر بكثرة في الهند عشان سعره رخيص، وبيقدم كل حاجة مش بيقدمها سمارت فون، بيقدمها سمارت فون بس فورم فاكتور صغير. ولو عجبك الفيديو متنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب، وتعمل سبسكرايب لقناتي وقناة اختي وقناة ماندو سولوس. واشوفكم الفيديو الجاي. سلام.